الخير البنات، كي صبحتوا دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. كما راكم تشوفوا فيا اليوم وكاع النهار نتوما منى دينا معاك للخدمة، منى دينا معاك برا، منى دينا نحوسوا، منى معنا وين تديكم تحوسوا، منى من دارها للخدمة، من خدمة لدارها. الحمد لله يا ربي، الحمد لله تحتك. المهم جينا اليوم صباح، تعرفوا بكرت ديت ولادي يقراو، ما درت لكمش كاع كلشي اختي، impossible impossible نديرو لكم كلشي، مستحيل ندير لكم كلشي، parce que راكم عارفين عندي ثلاثة تاع دراري الله يبارك، لازم نلبس لهم، نعطيهم الحليب تاعهم. mais كاش نهار ان شاء الله باذن الله ندير لكم روتين كامل ان شاء الله، من اللي نوض الصباح حتى اللي ندخل للدار ان شاء الله في القريب العاجل. قلت لكم الصباح نوض، عطيت لولادي الحليب، لبست لهم قشهم كامل، اديتهم في l'auto تاعي، رحت نجري لفالنسيا، لاخاطش انا نسكن شوية بعيدة على فالنسيا، ولادي يقراو داخل فالنسيا. اديتهم لفالنسيا يقراو، وصلتهم حطيتهم ثما. ولدي كانت عنده excursion، داوهم خرجوا. المهم تفاصيل خليتهم كاع ثما، نخليهم انا الصباح ساعة زيادة في la crèche، لاخاطش ما نقدرش باش نوصل بكري للخدمة ونخرج بكري نديهم تما. مخلصات لهم ساعة الصباح، نحطهم على 8 pile ونريكوبيريهم على 4:30. اي هذيك هي، حطيتهم ورحت نجي الخدمة تاعي. كيما راكم تشوفوا راني بسم الله بديت انايا. هما ما عندهمش بزاف، راكم تشوفوا القور زعما ديالهم ماشي مسخين بزاف، surtout اللي عندهم دراهم وكاع لي كيما نقولوا حنا les avocats. انا نخدم غير مع طبيبه، نخدم وحده طبيبه، واحد يخدم عنده شركة تاع الواطه، نخدم ثاني مع واحدة اخرى استاذه تاع français في الجامعة. تما كاع ما عندهمش، ماشي زعما ديارهم موسخين حتى ديك الدرجة، زعما شوية شوية بصاي غير منو فضي كيما راكم تشوفوا فيا شوية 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 منا. المهم صورت لكم برك باش تشوفوا شوية الروتين تاعي تاع في الخدمة. من بعد ما نخرج من الخدمة وخلاص نصوركم شوية. ايا تشيلات جيت هنايا دوك نكمل شغلي هنايا، كي نكمل هنا نعاود فاني نريكوبيري ولادي نديهم نروح للدار. normalement اليوم ما نديهمش لاخاطرش بوهم هو اللي يديهم. وهنايا بعد ما كملت الخدمة جيت direct ندي ولادي، ديت ندي ولدي الصغير هنايا. هذا وين جاو، هذا وين راهم داخلين، لقيتهم هذا وين داخلين من الجولة اللي داوهم ليها. المهم البنات انا هذا وين دخلت للدار، من الصباح راني برا نخدم، هذا وين دخلت للدار الحمد لله يا ربي. من الصباح وانا نخدم برا ونفس الخدمة لازم نعاود نخدمها في الدار. شوفوا داري كي راهي دايرة، bueno ماهيش موسخه بزاف mais خاصها شوية تتنقى. راني عايت شريت والله لا عييت، رحت كملت الخدمة تاعي كاع نهاري تاع الخدمة. رحت جبت ولدي كما قلت لكم، ولدي راح excursion اليوم، راح مع صحابو، داوهم لل granja escolar اللي هي حتى كما الحديقة تاع الحيوانات. المهم فيها الحيوانات، فيها les jeux باش يلعبوا، فيها بزاف صوالح. ايا جا ولدي فرحان، قال لي mamie، قال لي ركبت في l'auto، ركبت في سكت l'auto، سكت واحد ال moto، سكت ال patinette. مسكين جا ميت بالفرحه، ما قداتو فرحه. وانا فانيك فرحت، ما نكذبش عليكم، شوفوا ولدي فرحان، bien sûr فرحانة فاني. جبتو قلت لكم normalement اليوم يديهم بوهم، déjà داهم، راني وحدي في الدار على ما تعرفوا غير سكتوا la liberté يا اختي. والله راني فرحانة نكذب عليكم. هادشي شوية بن عمي الواحد يريح شوية، والله الواحد يريح شوية من الحس ومن الزقا ومن الجري والسمانه كاع. انت تتجبدي تبغي داك السبت الحد تريحي. la vérité كي يديهم بوهم والله نريح، نحس حوايج الراحة النفسية تنزل عليا شوية ثاني كي معاوني فيهم. مع العلم يديهم 15 يوم كما نقولوا سبت وحد، ما يديهمش كل سبت وحد، يديهم سبت وحد sí سبت وحد non. وراني فرحانة والله العظيم. المهم ولدي قلت لكم جبتو فرحان، رحت ما نخرجهم هو، ما نخرجهمش انا. هو قال لي ما نقدرش، قال لي راني خدام. هي قلت له معليش، مع لي انا وياه رانا متفاهمين دروك الحمد لله يا ربي. رحت انايا خرجت ولادي، ديتهم له، عطيتهم له، وجيت للدار نريح شوية. هذا وين قاريت، ما لقيتش ال parking تحت، هذا وين قاريت والله العظيم، هذا وين قاريت. طلعت للدار ريحت شوية، وخصني نوض ثاني كنخمل الدار. اللي الدار ما نكذبش عليكم والله لا غادي نتعشى، غادي نطيب عشايه نتعشى ونرقد، راني عايه ميته déjà الصباح بكرت. حتى غدوه ان شاء الله قلت نعاود نقي كاع الدار مليح، مع مش معايا الدراري وكاع نبغي ن profiter نقي وندير معكم فيديو ان شاء الله غدوه جولة في داري، وقارعوني في فيديو ان شاء الله ونخملوا الدار ان شاء الله في راح ندير لكم روتين تحفيزي ان شاء الله باذن الله. ومهم ونشارك معكم يومياتي ان شاء الله باش ما نقطعش عليكم كامل. المهم تشيرات بغيت نشكركم على les commentaires، على les j'aime، على les abonnés اللي دخلوا جدد، مرحبا بكم. وما تنساوش، ما تنساوناش بال j'aime اللي ما مشي يديروا، ب les commentaires. ولا ça fait plaisir، نفرح كي نقعد نقرا في les commentaires. نحس كي شغل راهي en face ليا تهضر معايا بزاف، يعطوني كيما قالت لك صوالح اللي ماشي ملاح فيا، صوالح اللي ملاح فيا، نحاول نبدل نغير بزاف صوالح من كلشي من حياتي. من يتبعونا كاع. كما قال لك كاع الاعمار، كاين اللي كبار من تاجة تما ما شاء الله، كاين اللي صغار عليا، كاين اللي قدي، كاين اللي كبار عليا، كاين اللي عندها l'expérience في الزواج، كاين اللي expérience في الطلاق، كل وحده وكيفاه. ونبقاو كل وحده توري الوحده، عمرنا زعما حتى واحد ما يجي كامل من كل شيء. اكيد نبغوا كاع نتعلموا وننصحوا بعضنا بعض. واحد دار تجربه في ذي الحياه، ماذا به ينصح واحد اخر، ينصح واحد اخر اللي بالك ما جربش هذيك التجربه. والمهم تشيلات، ربي يحفظكم ان شاء الله. Muchas gracias, chicas. De verdad, muchas gracias a todas, que estoy muy contenta. Muchas gracias por los comentarios, muchas gracias por me gusta que me estás poniendo cada vez más y más y más. Y también me empujáis un poco más adelante, porque por vosotras estoy aquí, donde estoy hoy. Por vosotras tengo el número de suscripciones que tengo ahora mismo, por vosotras. Muchas gracias. Y seguir igual y me empujáis más adelante, porque por vosotras estoy donde estoy ahora mismo o el día de hoy. La verdad, muchas gracias por todo. Lo agradezco mucho, lo agradezco mucho. المهم تشيلات، ربي يحفظكم، وغدوه ان شاء الله ندير لكم فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. درك نروح نريح، والله غير عييت عييت بزاف، نروح نريح شويه. غدوه ان شاء الله نخرج لكم في فيديو جديد بحله جديدة ان شاء الله. بالنسبة للشيء اللي قلتي منى انا تمثلنا لك حد بزاف، هاني بغيت ندير لك الخاطر تاعك اللي لبست الابيض. ان شاء الله حياتنا كاملة بيضاء، يا ربي ان شاء الله، حياتنا كاملة بيضاء ان شاء الله باذن الله يا ربي، وحياتكم ثاني ان شاء الله بيضاء يا ربي ان شاء الله، وربي يفرج على كل واحد ان شاء الله، وربي ان شاء الله يهدينا، امين يا ربي يا ربي امين، ويحفظ لنا وليداتنا ان شاء الله يا ربي، ويكونوا من المسلمين ومن حفظة القران الكريم يا ربي امين يا ربي امين. وهذا الشيء كامل انا اللي راني نحارب على جال ولادي. الحمد لله ربي عطاني هذا الجرأة وعطاني هذا الحرب اللي نحارب فيها على ولادي. ماشي كاع الناس كيما رانا باغيين احنا، ولا ماشي كاع الناس كيما انا، ولا ماشي تفاصيل. كل واحد الله يسهل عليه، واحد يربي الطريقة اللي بغى يربي بها ولادو يربي بها ولادو. ولكن انا الحمد لله يا ربي دائما نشكر ربي ونشكر ربي، هذا من فضل ربي يا ربي، الحمد لله يا ربي. وهذا كما قلت لك غير مكتسب، ماشي مكتسب، هذا راه نابع نابع نابع، راه نابع كما قلت لك نابع وموروث، موروث من عند الاهل والاجداد. وكاش نهار تشريت نديكم نوريكم التصاوير تتشوكيو والله العظيم، نوريكم العائلة تاعي الطيبه، الحمد لله يا ربي اللي خلقني في هذه العائله. ونوجه التحية للعائلة تاعي كاملين كاملين كاملين، كاع الناس اللي يبغوني انا في الحقيقه، الحمد لله كاع العائلة تاعي يبغوني، ما كاش واحد اللي ما يبغينيش في العائلة تاعي. نوجه لهم التحية ونقول لهم ان شاء الله حتى نجي نتلاقى فيكم. والله العظيم ولفت الهود الجزائر اختي، ولفت كل سيمانه راني تم. المهم التشيرات، تهلاو في رواحكم حتى الفيديو جديد. تشيرات، انا نروح نريح شويه، حتى الغدوه ان شاء الله. سلام الحار، hasta la vista.